وأدخلنا الجنة دار السلام. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأضحك وأبكى وأسعد وأشقى وأوجد وأبلى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى. اللهم يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عنك شيء من أمرنا. نحن الفقراء البؤساء، نحن الفقراء البؤساء، نحن الفقراء البؤساء. نسألك مسألة المساكين، نسألك مسألة المساكين، نسألك مسألة المساكين. اللهم إننا عبادك وأبناء عبادك وأبناء إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاءك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجراء أحزاننا وذهاب همومنا. يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا. اللهم نجنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. الله أكبر. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. يا الله، اللهم شدد شملهم وتمر ديارهم. اللهم مزق جمعهم، مزق جمعهم، مزق جمعهم. أبطل سحرهم، أبطل سحرهم، أبطل سحرهم. يا الله نسألك، يا الله نحن عبادك، يا الله نسألك، يا الله نحن إمائك، يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب العالمين، يا رب العالمين، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا رحمن يا رحيم، يا الله يا الله يا سبحان يا ديان يا حنان يا منان. يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم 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 أبطل سحرهم، أبطل سحرهم، مزق جمعهم، مزق جمعهم، دمر ديارهم، دمر ديارهم. يا رب يا رب يا رب. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. بسم الله يرقيكم، والله يشفيكم من كل داء يؤذيكم، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد. يا رب يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Alafu jipakaze mwili mzima, mwambie Mwenyezi Mungu kwa visomo hivi, jambo lolote lilofanywa katika mwili huu au linalotakiwa kufanya katika kufanywa katika mwili huu ambalo ni baya, ya Rabbi, niteremke chini, niondoke, niliache hapa hapa, iwe ni nuksi, iwe ni mikosi, iwe ni sihiri ya kibinadamu, iwe ni sihiri ya kishaitani, iwe ni vifungo vio vimefanywa usiku ama mchana. Rabbi, wewe ndio unajua. Naomba mwili wangu utakasike, mwili wangu uwe msafi, niwe kama nimezaliwa leo, insha Allah. Kumalizia